عسلامة ومرحبا بكم. اليوم أنا وحماتي قررنا باش نعملو بشكوتو، إجا نشوفو مع بعضنا الطريقة. donc لهنا حطينا صينية كبيرة فيها 12 عظمة من الحجم الكبير، وعملنا deux sachets سكر ذاك الزهر، والا كما تحبوا تنجموا تحطوا سكر vanillé، سامحوني 3 sachets. donc لهنا العظم ركزناه مع السكر vanillé بالباهي بالباهي باليد حتى لين تحس اللي الحبيبات معناتها السكر ذابوا. هنا حطينا 500 جرام سكر، والسكر حسب المذاق، انتم وشو تحبوا، احنا ما نحبوش حلوة برشا donc حطينا شويه. لهنا عندنا 750 مليلتر زيت، نبداو نضيفو فيها بشوية بشوية باش يدخل الزيت في الخليط. donc لهنا نبقاو ديما نحركو حتى نتحصلوا على مزيج متماسك، donc فيه الزيت والسكر ذايب. لنا ال fruits secs اللي عندكم، احنا حاطين هنا لوز جلجلين وشوية بسباس، donc المتوفر عندكم اي fruits secs تنجموا تحطوه. بالنسبة لل fruits secs تحطوا 150 جرام لوز و50 جرام جلجلين ومغرفه بسباس. لهنا الفارينة احنا عملنا 2 كيلو و500، donc نبداو نغربلو بشوية بشوية فك الفارينة باش يخرج منها الهواء وما تكعبرش في العجين. وعندنا ميزان، فما كل فرينة كيفاش، فما فرينة تشرب فما فرينة لا، donc بين 2 كيلو و2 كيلو و500. donc لهنا العجينة نبداو نلموها شوية شوية ما نعجنوش. لهنا حطينا زوج شكاير خميرة مرطبات، donc نغربلوها زاده. النشا obligatoire باش يجي البشكويت هشوش، donc حطينا 250 غرام على 2 كيلو و500 فرينة. لهنا العجينة ما يلزمهاش، donc هذه résultat final، ما يلزمهاش تكون يابسة وما يلزمهاش تكون تتلصق في اليد. هذايا ال machine اللي احنا عملنا بها البشكوتو، donc فما الروبو وانت شنو متوفر عندك في الدار نجم تعمل بأي اللي متوفر، معني أي machine عندك في الدار تنجم تعمل بها بشكوتو تعمل. donc هنا بدينا نرصف في كعيبات البشكوتو، شوفوا محلاهم وقداش منظمين ومرتبين. donc هذه résultat final تاع طبيق البشكوت قبل ما نهزوه للكوشه. donc احنا هنا اخترنا باش نهزوه للكوشه، نتوما en parallèle تنجموا طيبوه في ال four، لكم الحرية، الوصفة تمشي مع كل شيء. هذه résultat final تاع البشكوتو، جا بنين هشوش يتقرمش فاوح، ما نحكي لكمش، جربوه ارجعوا لي في commentaire.